أحيا الجزائريون اليوم الذكرى ال55 لما يعرف بمجازر الخامسة والسبعين لما يعرف بمجازر الثامن من مايو 1945 التي قتل فيها نحو 45 ألف جزائري. الذكرى تحل وسط تجدد الجدل بين الجزائر وفرنسا حول الذاكرة التاريخية، حيث توجد مطالبات في الجزائر بضرورة تجريم فرنسا استعمارها الجزائر واعترافها بالمجازر التي ارتكبتها، وهو ما ترفضه الأخيرة. 75 سنة تمر على أبشع مجازر الاستعمار الفرنسي في الجزائر، ذكرى تختزل وحشية الاستعمار وجرائمه ضد متظاهرين عزل خرجوا يوم 8 من مايو 1945 للمطالبة بالاستقلال بناء على وعد قطعته فرنسا مقابل مشاركتهم إلى جانبها في الحرب العالمية الثانية. يوم شكل محطة مفصلية في مقاومة الاستعمار الفرنسي، وأعلنه الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون يوما وطنيا للذاكرة. وكلما يحتفل الجزائريون بيوم ذي صلة بالفترة الاستعمارية تثار قضية التاريخ والذاكرة بين الجزائر وفرنسا، لا سيما وأن الأخيرة لم تعترف حتى الآن بارتكابها تلك المجازر. ملف يعتبر من بين أسباب توتر العلاقة بين الجزائر وباريس، حاله حال ملف استعادة جماجم بعض رموز حرب الاستقلال، إضافة إلى ملفي المفقودين والتجارب النووية في الصحراء الجزائرية. فالجزائر تطالب بضرورة تجريم الاستعمار الفرنسي وتبذل جهودا لإثبات انتهاكات المستعمر، لكن فرنسا تصر على الإنكار. جهود أوصلت ملف 8 من مايو إلى أروقة البرلمان الجزائري للمناقشة، وفق ما ورد في تصريحات لمدير المعهد الوطني للأرشيف عبد الحميد شيخي. يقول مؤرخون بأن لدى الجزائر الحق في مقاضاة فرنسا أمام المحاكم الأوروبية، وكشفوا أن مصادر أمريكية وبريطانية أفادت بأن مجازر 8 مايو 45 أوقعت 80 ألف قتيل، عكس تقديرات تشير إلى مقتل 45 ألف شخص. ولمناقشة هذا الموضوع ينضم إلينا من الجزائر العاصمة عبر خدمة سكايب المؤرخ محمد الأمين بالغيث. مرحبا بك معنا في نشرة العاشرة. بداية، بعد مرور 75 سنة على مجازر 8 من مايو، كيف تتفاعل الأجيال الجديدة مع هذه المأساة التاريخية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تحيتكم طيبة في هذا الفجر المبارك. الجزائر اليوم تتذكر أبنائها الذين سقطوا في سطيف وقراطة وقلمة وزناتي وبسكرة وقسنطينة وغيرها من الحواضر الجزائرية، أي ما يزيد عن 45 ألف شهيد. والجزائر الآن تتذكر هذا الموضوع كل سنة، لكن هذه السنة ميزته خاصة لأنه جاء بعد ثورة سلمية، هي ثورة الابتسامة أو ثورة الورود، التي أصبح فيها منسوب الوعي كبير جدا، خاصة بين الشباب الذين يقولون بلهجتنا البسيطة هنا يموت قاسي، بمعنى سوف لن نقوم بالحرقة من بلدنا عن طريق بابور اللوح، أي اختراق حدودنا البحرية إلى إسبانيا أو إلى إيطاليا أو إلى الجزر المحيطة بالمنطقة الغربية. لذلك منسوب الذاكرة الآن أصبح واضحا كل الوضوح في هذه الندوات، في هذه النشاطات، في هذا الوعي المتميز جدا لهؤلاء الشباب. وهناك مطالبة أيضا من طرف هؤلاء الشباب بأن تأخذ الكتب المدرسية فيها هذه المحطات مكانة كبرى، حتى تستوعب هذه الأجيال أن لا تنسى أبدا، لأن الذاكرة يجب أن لا تكون مقطوعة. وهم يذكرون بشكل عنيف جدا وفي كل المناسبات مقولة للشهيد العربي تبسي الذي يقول: من عاش منكم فليعش بكراهيته وحقده على فرنسا، ومن مات منكم فليحمل هذا الحقد إلى قبره. أعتقد أن هذه المسألة مهمة جدا عندنا، حتى نذكر دائما أن فرنسا عدو الماضي والحاضر والمستقبل. هذا كلامنا وكلام نعم. الدارسين والمؤرخين. ربما
كلام جميل جدا أستاذ. ربما هذه السنة يتم التركيز أكثر على هذه المأساة واعتبارها يوم وطني. هل تخضع الذاكرة الجزائرية الآن للتجاذبات السياسية مع فرنسا، بمعنى التركيز على قضايا ما فعله الاستعمار الفرنسي عندما تكون العلاقة سيئة مع باريس؟ والله شوف، هي صراع الذاكرة بين الضفتين، بين الجزائر وبين فرنسا، ليست وليدة هذه الظروف، بل هي قديمة قدم العلاقات المتوترة بين حكومات الجزائر من 62 إلى اليوم، بالرغم من أن الجزائريين يتهمون السلطة البائدة ل20 سنة كاملة أنها كانت تحابي فرنسا اقتصاديا، وكانت تحابي فرنسا سياسيا، وكانت تعطي الأفضلية في التعامل مع الشركات الفرنسية المفلسة، وهذه واضحة كل الوضوح. لكن تبقى دائما هي مسألة حساسية الجزائريين أن فرنسا ستبقى دوما، أو ما بيننا وبين الفرنسيين هو بحر من الدماء، وبالتالي سوف لن يستطيع أن ينسى الجزائريون أن في كل أسرة من هؤلاء 40 مليون من له والده أو جده أو واحد من كبار قومه شهيدا أو ضحية من ضحايا عمليات الإبادة التي قامت بها فرنسا من بداية الغزو، يعني إلى من شهر جوان 1830 إلى غاية خروجهم غير مأسوفين عليه في 62. ماذا نقرأ في موقف الرئيس تبون الذي قال أن فرنسا قتلت نصف الشعب الجزائري؟ يعني أحيانا يكون موقفه معتدل تجاه مخلفات المرحلة الاستعمارية، وأحيانا يتخذ موقف متشدد. يعني ما الذي يحدد طبيعة الموقف؟ والله شوف، إذا كان من شرعية يملكها هذا الرجل هو موقفه الصريح جدا من فرنسا، ما ليس فقط من 2017 حيث ساهمت قوة داخلية وقوة خارجية في إزاحته من رئاسة الوزراء لفترة قصيرة جدا، والأكثر من ذلك في حملته الانتخابية كان قد انتقد. أليس هو من ذهب في سنة 2017 والتقى رئيس الوزراء الفرنسي هناك؟ نعم، أعرف ذلك جيدا، ولكنها حيلة من القوى الداخلية، القوى الغير الدستورية، أبعدته كأنه يطلب معونة من الفرنسيين الذين يتصورون أنهم لا يزالون يصنعون الرؤساء في الجزائر. لكن تبقى أن هذا الرجل، هذا السيد الذي انتخبه شعبنا في 12/12/2019 يملك حس تاريخي تجاه أبناء وأحفاد الكولون الذين لا يزالون يشوشون على هذا المسار الذي بدأناه في 12/12/2019. وأعتقد أن ترسيم 8 مايو 1945 كان مطلبا ملحا للجزائريين، أكاديميين ومؤرخين ومجتمع مدني ومثقفين وإعلاميين منذ فترة طويلة جدا، لأن هناك في الجزائر منذ تأسيس الجمعية 8 مايو 45 بقيادة أو برئاسة واحد من المجاهدين المتميزين الأستاذ بومعزة رحمة الله عليه، ولا لم يسكت الجزائريون عن إيجاد الملفات لتجريم الاستعمار الفرنسي، ليس فقط في مجزرة أو في حادثة 8 مايو 45 بل المجازر المتتالية التي عرفتها الجزائر في القرن 19 إضافة إلى التفجيرات النووية في 13 فبراير 1960. باريس كانت قد اعتذرت من هذه المرحلة الاستعمارية، ولكن الجزائر طالبت بالمزيد، مثل طلب تعويضات أسوة بأحداث في قضايا أخرى حول العالم. هل يمكن أن توافق باريس على إغلاق هذا الملف مرة واحدة وإلى الأبد؟ والله شوف أختي العزيزة، لما يتذكر رجال الكيدورسي وماتينيون قضية الجزائر تصبح حساسية كبيرة جدا، لأن هؤلاء يعلمون يقينا أن أسلافهم من الاستعماريين، من هؤلاء الجنرالات الجبناء، من هؤلاء العسكر الذين غزونا ذات يوم، يحملون في جيناتهم جريمة مدبرة من فترة طويلة جدا. لذلك فرنسا سوف لن تعتذر. لماذا؟ لأنه إذا اعتذرت فرنسا معنى ذلك أنها ستلعن دوغول الذي يعتبر محرر فرنسا ليس فقط من 1940 بل لفترة طويلة جدا، لأنه خلص فرنسا من الجزائر في حربها الطويلة في 54-62. لذلك فرنسا سوف لن تعترف. اعترفت فرنسا فقط بجريمة قتل موريس أودا وهو فرنسي وأستاذ رياضيات في جامعة الجزائر، أما وأنها ستعترف بأمثال العربي بن مهيدي أو أولئك الرجال الكبار الذين نزعوها وقتلتهم خارج دائرة القانون، أعتقد أن الوقت لا يزال بعيدا لأن تعترف فرنسا بهذا. صحيح سوف نجد
من بين النخبة المثقفة والإعلامية وبعض المحامين من يملكون حسا حضاريا وإنسانيا، ويسعون من نعم. أجل رأب هذا الصدع نعم. ودفع دولتهم للاعتراف بجرائمها. بعد مضي أكثر من نصف قرن على الاستقلال الجزائري، كيف يمكن أن تشفى الذاكرة الجزائرية من هذه المرحلة؟ والله شوف أختي العزيزة، صعب جدا. الذاكرة الجزائرية ليست ذاكرة مقطوعة، بالرغم من التهميش وبالرغم من أنها في فترة ما أصبحت بلد طارد، أي هروب الشباب إلى الضفة الأخرى الشمالية، إلى إيطاليا وإلى فرنسا وإلى إسبانيا، لأنهم يحلمون بالحياة الأمريكية أو الحياة الأوروبية. لكن تبقى أنه الحساسية الموجودة حتى بين أبنائنا من الجيل الثالث الذين يعيشون في الميتروبول في فرنسا، وهذه نشاهدها في المقابلات الرياضية نعم. التي تجرى في باريس أو في فرنسا. شكرا. على العموم. شكرا. أشكرك المؤرخ محمد الأمين بالغيث، كنت معنا مباشرة من الجزائر العاصمة عبر خدمة سكايب.